أول حرف من كل كلمة، كيمياء، فيزياء، إنجليزي، رياضيات، شو رح يطلع؟ أيوة كفار، رح يطلع كفار. عشان هيك ما حد يروح للمدرسة. الدليل الثاني هو اعكس كلمة منهج، شو رح يطلع؟ جهنم. عشان هيك لازم نقنع آباءنا وأمهاتنا إنه ما نروح للمدرسة. تمام؟